وصانا ابويا امشي كويس وفي وسط بلدي اكل ري. وصاني كمان وكمان يابا اللي يخونك ما تخونهوش، اللي يخونك ما تخونهوش، حذر منه ولا تقولوش. اللي يخوني يابا نعمل ايه؟ اخونه ولا اقسى عليه؟ اللي يخونك يا ابني ما تخونهوش، حذر منه ولا تقوله. اللي يخوني يابا نعمل ايه؟ اخونه ولا اقسى عليه؟ اللي يخوني يابا نعمل ايه؟ اخونه ولا عليه؟ اللي يخونك ما تخونهوش، حذر منه ولا تقولوش. اللي يخونك ما تخونهوش، حذر منه ولا تقولوش. اما دي كده مثلث شباك حديد مع باب مقفول، وعلى البلاط نايم على طول، والسجان ما بيرحمش، السجان ما بيرحمش. اللي يخوني يابا نعمل ايه؟ اخوني ولا اقسى عليك؟ اللي يخوني يابا نعمل ايه؟ اخوني ولا اقسى عليك؟ اللي يخونك ما تخونوش، حذر منه ولا تقولوش. والثاني كمان وكمان يابا. ايه رايك يا عم؟ كفايه كده ده كده مية مية. طبعا احنا بنعتذر للناس على السوفي اللي احنا سامعينه ده